دادي. دادي كذلك عنده الحزام الاسود في رياضة الكاراتيه دو. كاينه حاجة، انا كيما نقولوا ما حوش ال grade، normalement راني quatrième dan ولا troisième، ما حوش على ال grade. انا حوست غير كيما نقولوا pour la forme. انا من داك هكذا كي نتقلق ولا الكلام هذا تاع السوشيال ميديا ولا واش ندير، نروح للغابه نونطريني، ندير les katas هكذا، ندير les katas تاع كيما نقولوا تاع اللي كنت حافظهم تاع كاراتيه، ندير شوية كان les déplacements منا، نديفولي كامل، نعطيها بشليله، نطلع للدار خلوي، ما نشوفش كاع الميديا هذا.